الطبيب قال لي حامله بحيوان عنده 8 ديال الرجلين. انا مرا مزوجه وهذه 10 سنين وانا محرومة من الوليدات. ما عمري فلت شي ركعة في قيام الليل وما بكيتش فيها وطلبت الله يحن عليا ويرزقني بوليد ولا بنيه يعمروا عليا حياتي. مشات ايام وجات ايام، واحد الشهر تعطلت عليا الدورة بزاف، وجهي صفار، وليت مطحطحه ومدقدقه ومعدتي مقلوبة عليا والوجع قتلني وصفاها ليا. صبرت عييت، وفي الاخر عيطت على راجلي، قلت ليه اجي عتقني رانا كنموت. مسكين خلا شغالاتو كاملين وجاي كيجري عندي مخلوع. داني عند الطبيب، دخلت عنده، قلبني. كنهز في راسي تلقى السيد فرحان وعنده واحد الضحكة في وجهه حابسها. قال لي مبروك عليك لاله، راه عندك ربعه ديال التوام. انا بقيت مصدومه، تخلطوا عليا جميع الاحاسيس، بكيت وضحكت وغوت في ديك اللحظه. نضت سجدت الله سبحانه وتعالى وقلت حمدتك يا ربي وشكرتك وعوضتيني على الصبر اللي صبرت، ما هو واحد ما هو جوج، ربعه، حمدتك يا ربي وشكرتك. خرجت من عنده انا طايره في السماء، احساسي ما يحس بيه وما يعرفه غير اللي مجرب الحرمان. راجلي مسكين بالفرحه جاب لي الطباله حتى للدار. دازت شهرين، مشيت كنجري لعند الطبيب باش نعرف واش عندي بنيات ولا وليدات. الطبيب مسكين عا شافني قال لي ما يمكنش ليا نعرف دابا حتى تقفلي الشهر الرابع. وانا وليت ما مطع ليا غير نوصل لهداك الشهر الرابع، وكون كان كيتعطى فيه الفلوس نعطي الفلوس غير نوصل ليه. وفعلا مشات ايام وجات ايام ووصل النهار اللي خصني نعرف فيه شنو عندي. مشيت لعند الطبيب وقلبني، ولكن هنا وجهه تخطف صفار وحسيت به ماشي هو هذاك. قال لي نوضي لاله تسنيني في البيرو وعيط لي على راجلك. قلت ليك ما كاين باس، ما ماشي حامله. اشنو وقع السي الطبيب؟ رانا مخلوعه وربي اللي مطالع بيا، قلبي غادي يسكت. قال لي غير عيطي على راجلك واجي ويكون خير ان شاء الله. فعلا راجلي دخل، الطبيب جلس كيدخل ويخرج في الهضره، هضرته ما مقاداش، ما عرفش كيفاش يشرح ليا، بالخصوص هو عارفني شحال عانيت وشحال تسنيت، ما خليت فين مشيت فوقها ومشيت عندهم اطباء ومشيت عندهم رقيه ودرتها وحتى شي حاجة ما وصلت لها. تاسف ليا وشاف في الارض وقال لي لاله هادشي اللي في كرشك راه ماشي بنادم. قلت ليه كيفاش ماشي بنادم؟ ياك انت نهار قلبتيني قلتي لي راكي حامله بربعه د التوام. قال لي فاش قلبتك كانوا عندك ربعه اكياس حمل، ودابا فاش قلبتك لقيت دوك الاكياس شي دخل في شي ولا كائن ما معروفش شنو هو، عنده 8 ديال الرجلين وخاصك تحيديه في اقرب وقت ممكن. هادشي راه غيكون خطر على حياتك الا مشى تكبر. ما خرجنا من عنده خدينا الموعد نهار غنجي ندير العملية. مشيت للدار وانا مطالع بيا على اللي خلقني. ديك الليلة كانت صعيبة بزاف وما قديتش نعس. نضت قلت ندير صلاة الاستخارة وغير سالي.